يعني القارئ حمزة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. طيب. What's the difference? Maliki. This is Ishmam. It's called Ishmam, which means he joined between the sin and the sad together, then it comes Zay. Okay? And then what else? عليهم, not عليهم. Okay. قالون. Yeah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. So, Maliki, the same thing before, but the difference here is عليهم. Okay. So before it just Dhamma, Sukun, but here we added what? Silatul Mim. Aywa, Silatul Mim, which means we add a vowel to it. يشترك في خلينا نخلص الفاتحة. ابن كثير إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا Amen. So, what is the new? The scene. عليهم, but the new here with Ibn Kathir, the scene. اهدنا الصراط instead of صاد. So we have صاد, we have Zai. It is not full Zai, as I said. It is like you join between, like when you join between, two colors, then another color will, right? Exactly. And here we have seen. Right. أبو جعفر. طبعا بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم
here the new thing is pausing on what? On the sukoon. On the sukoon. So when the word ends with sukoon, he pause. يعني imagine this is an accent was during the Arab, I mean that time, and it considered as قراءة. You know what I'm saying? Which is subhanallah, that's amazing. يعني it's not easy to say it in Arabic, but with the Quran subhanallah it's smoothly subhanallah. Anyway, yeah. كسائي اسمح لا شطحة كسائي طيب دون شري. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدريك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم موصدة في عمر ممدد. See the إمالات يعني this كسر called إمالات. قلت الفلسطينية مدرسة فلسطين مدرسة. Yeah, in Palestine we do that. In Jordan, Palestine, and some countries, yes, we do that. Madraseh. It's not madrasa. Okay? Yeah. كساء ورش. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. الله يجزاك. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابات الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. Warsh is known with extend the vowels. So the one who recites, use this narration, he has to have mashallah long breath mashallah. آخر واحدة السوسي السوسي. طبعا البصري الراوي السوسي. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت
وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رئيه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.